فربيع العمر شبابيتكم، فادخروا لها وادخروا لمستقبلكم لأيام شيبكم. في الحديث الشريف: من أتعب نفسه في شبابه استراح في شيبته. في خريف العمر بيني وبينكم أنتم الآن في ربيع العمر، وخادمكم في خريف العمر، بلغت 60 وما زاد، وأنتم بين 20 و30، فأنتم في ربيع العمر، فلا تضيعوا هذا الربيع كما ضيعنا. اغتنموا 5 قبل 5، شبابكم قبل هرمكم. اغتنم شبابك في الدراسة، في المستحبات، في تربية النفس، في الأخلاق، وحقكم. بالأمس ذكرت للإخوان شيئان في حياتي جربتهما، تجربة علمية عملية. واحدة، تغلبت على نفسي الأمارة بالسوء منذ شبابي، فنجحت وفزت إلى يوم هذا، وذلك أني لم أرى وجه امرأة منذ شبابي. قبل 15 سنة صممت أنه لا أرى وجه امرأة، وإلى يوم هذا امرأة أجنبية لم أتقصد أن أراها في حياتي أبدا، مع أني كنت مرشد ديني لحملات في الحج، لحملات في العتبات المقدسة، ولكن لم أرى النسوة أبدا، مستحيل. ولكن هناك أمر آخر شبيه لهذا، لم أتوفق لأني لم أعتني به من أيام شبابي. فالآن كلما أحاول أراه من الصعب المستصعب. إرادتي في أيام شبابي كانت قوية، ولكن الآن إرادة ضعيفة. هذا جربته في حياتي. الآن أتوسل، أدعو، أبكي: إلهي هذه الشجرة اقلعها بريح عاصف لا يأتي هذا الريح، لأن الريح العاطف لابد أن يكون مني، وأنا لم يكن عندي هذه القوة والإرادة. حتى الدعاء، الداعي بلا عمل كالرامي بلا وتر، في الحديث الشريف: الداعي بلا عمل كالرامي بلا وتر. القوس عندما ترمي لابد من وتر، فإذا لم يكن وتر ترمي يسقط السهم أمامك، لا يصل إلى المقصد والهدف، لأنه لا وتر له. دعائي كذلك إذا لم يكن مدعوم بالعمل الصالح فإنه لا يستجاب، وإن كان الله سبحانه وتعالى يقول: ادعوني أستجب لكم، إلا أنه بشرطها وشروطها، وهذا من شروطها العمل. السيد الإمام رحمة الله عليه في إحدى كتبه الأخلاقية يذكر هذا المعنى تكرارا، على أنه اغتنم الشبابية، فإنك في أيام شبابك إذا كان عندك صفة رذيلة، شجرة صغيرة يمكن سرعان ما تقلعها، لأنها شجرة صغيرة بيدك، بقوتك، بإرادتك، بحول الله وقوته تقلع هذه الشجرة. أما إذا كبرت هذه الشجرة، كبرت بعد السنين، 20 سنة 30 سنة، تجدها شجرة كبيرة جذورها عميقة، تريد أن تتخلص منها، لا بد أن تأخذ بيدك ساطور، فأس، معول، وتضرب على هذه الشجرة، ليس مرة، ليس 10 مرات، 20 30 100 مرة تضرب، وقليل قليل في أصل الشجرة تجد أن هناك تأثير، ولكن بعد اللتية والتي تتعب. ثم قطعتها، الجذور ماذا تفعل؟ فإن مرة أخرى هذه الشجرة تخضر، لأن الجذور موجودة، فلا بد أن تفكر في جذورها، تعفر حفرة كبيرة من حولها حتى تخرجها من الجذور. ما أصعب هذا العمل على الفلاح، قد أفلح من زكاه. فأنت فلاح النفس، لا يمكنك أن بسهولة
في أيام كبرك أن تتخلص من الرذائل.